السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله دوك نهضر لكم الموضوع نتاعنا تاع اليوم هو على الذراع الملكي ولا لا كو دي رويال اللي صابوها اللي فرنسا صابتها في القيصريه. والحكايه نتاعها تاع هاد لا كو دي رويال اللي تري انتريسون اللي تري امبورطون باسكو الي لي ديريكتومون للدوله الزيانيه وديريكتومون للقيصريه. دونك افون تو لازم نذكركم واسم هي القيصريه وعلاش سموها القيصريه وعلاش هاد لا كودي ولا هاد الذراع الملكي صابوها في القيصريه باسكو سي ني با انودين سي با بارازار لي صابو هاد القياس. لا كودي رويال هي سي اون يونيتي دو ميزور، وحده قياس اللي باش يقيسوا بها الاطوال لي ميزور لي لونغور. دونك لازم نذكروا علاش هاد لا لونغور الا ايتي édifié, elle a été imposée في تلمسان spécifiquement, sachant que في الدول اللي اوتور دو تلمسان ولا الدول الاوروبيه ولا من بكري كاين قبل ما الدوله الزيانه في تلمسان كانت كاينه هذا وقت المصريون كان وقت الفراعنه كانت عندهم هكذا دي زونيتي دو ميزور بور هارمونيزي بور ستاندارديزي كو سو سوا لي بوا الثقل ولا الاطوال نوتامون لي لونغور. Alors, donc, j'avais, كي نهضروا على هاد لا كو دي رويال لازم نهضروا على القيصريه باسكو القيصريه سيتي لو بلو غون بازار ولا لو مارشي الكبير في تلمسان اللي كانوا يبيعوا فيه ويشريو وسورتو كانوا يجيوه لي زيترونجي لي فرون الافرنج كما يسميوهم بالعربيه كانوا يجيو كانوا يتعاملوا مع العرب تماك ولا المسلمين في هذاك لو كارتي كانوا يبيعوا ويشريو. دونك لازم نذكروا لازم نعطيو حل لمحه تاريخيه على هاد لو مارشي هيستوريك اللي مازال باقي اليوم في تلمسان ومازال تانيك الاسم تاع القيصريه مازال باقي والناس دائما تنعت كيقول لك راني طالع لهذيك طالع القيصريه الناس تفهم كل شيء فين الناس تفهم مباشره فرحنا ماشيين واسم راحنا ماشيين نعملوا في هذاك لو مارشي باسكو il a toujours gardé son entraide commerciale اللي تاع البيع والشراء. alors donc القيصريه évidemment c'est comme je viens de le dire c'est un marché comme le سوق الافرنج le marché des francs. دونك هو كنت هضرت بلوز او موان على هذا الموضوع كي ذكرت لا فيديو هذيك جو فو كونساي دو توليو لها هذيك تاع لو كوميرس entre les deux rives de la Méditerranée, c'est-à-dire بين تلمسان و principalement Majorque en Espagne. Donc j'avais détaillé certaines conventions, des traités qui ont été émis et signés des deux côtés afin de faciliter l'importation et l'exportation de les marchandises بين تلمسان وخاصة مايورك في الإسبان. وهنا دوك نهضر لكم بصفة عامة. دونك المغرب العربي ولا الجزائر بصفة خاصة ولا المغرب الأوسط كما كانوا يسميوه الجزائر بكري كانوا يسميوها المغرب الأوسط وكانت العاصمة تاعو تلمسان وقت الدولة الزيانية على خاطر الجزائر كما نقولوا سيتي لي روا زيانيد سهلوا بزاف المعاملات التجاريه مع الافرنج. وكنت قلت لكم بليزيور فوا بلي المسيحيون هادو الافرنج لي فرون كانوا داخلين ils étaient bien installés في تلمسان وكانوا داخلين في لارمي رويال كانوا داخلين في البنيان وكانوا ils étaient partout في تلمسان dans tous les domaines في تلمسان. دونك هذا علاش كانت عندهم كما نقولوا كان لي روا زيانيد ولا السلاطين الزيانيين كانوا يحاولوا عليهم بزاف وكانوا يحتفظوا على هذوك لي تريتي وهذوك المواثيق وهذوك الاتفاقيات بين تلمسان وبين مثلا نعطيكم بين بيز جان فينيز فلورنس في الاسبان عندنا لا كاتالان ومايورك في لا بروفانس هذه بكري كانت فرنسا كانت تسمى لا بروفانس كانت مارسيل اي ناربون. وثاني سي فري ما كانش غير تلمسان كان مثلا فاس كان تونس بجايه لي زيتي هاد لي فيل الزيتي دي كونطوار تري امبورطون تاع لو كوميرس وكان التجاره كانت مزدهره فيهم كثير. دونك هذا علاش كانت الاتفاقيات كانت كل خطره تطور كانوا كل خطره يوسعوهم وكانوا يسهلوا بزاف لهاد لي كوميرسون فرون باش يجيو بور سانستالي في تلمسان ولا دون لي زوتر فيل évidemment parce que c'était un signe de richesse un signe de tolérance. ودوك نفهمكم علاش اليوم. دونك واسم كانوا يجيبوا معاهم هادو لي مارشون ولا هادو التجار ولا لي زافونتوريي هادو المسيحيون ولا الاوروبيين واسم كانوا يجيبوا معاهم. Donc مثلا كانوا يجيبوا معاهم دي دغا دي طوال دي سواغي دي زيتوف هكذا دي كوفرتور كما نقولوا الحديد كان كايري ميرسوري
لارجون الفضه كانوا يجيبوه سوا سو فورم دو بياس دو موني ولا يجيبوه سو فورم دو لانغو دور. وكانوا تاني يجيبوا لو فان الخمور معاهم ايفيدامون. واسم كانوا هما هاد لي زوروبيان هادو واسم كانوا يعبيو مثل المسان مثلا كانوا يعبيو لك الحبوب الصوف لالان كانوا يعبيو لاسير الجلود الكوير كانوا يعبيو مثلا الزيت لي فخوي سيك وكانوا يعبيو تاني حتى لي بلوم دوتروش الريش والبيض تاع النعام كانوا يعبيوه وتاني تو سكي لو كوراي وكانوا يعبيو لي زيبيس كانوا يرفدوه. دونك هذه على لي مارشانديز. دونك علاش لو كوميرس ايتي تالمون ديفلوبي في تلمسان في القيصريه حتى لي زوروبيان كان عندهم ان فور انتيري باش يطوروا التجاره نتاعهم وباش يطوروا التصدير تاع لا مارشانديز اللي كانوا يخباوها في اوروب كانوا يجيبوها في تلمسان ساشون اوسي كو تلمسان سيتي كوم بليزيور reprises c'était un centre un centre important de commerce, un comptoir très important de commerce وكان كامل القوافل التجاريه اللي كانت تمشي عن طريق التوات حتى البلاد السودان ولا بلاد السودان حتى كتطلع الاندلس واوروبا كانت بالسيف عليها تجي وتحبس في تلمسان وتعمل معاملات تجاريه تبيع وتشري في تلمسان باش عاد تكمل الطريق تاعها. سيتي كما نقولوا اون الت اوبليغاتوار بور لي كارافان القوافل التجاريه اللي كانت تدخل المغرب الاوسط. دونك هما هاد لي كريتيان ils avaient compris المسيحيون ولا هاد لي فرون ils avaient compris بلي سي ليا يسي هنا في تلمسان اون اوكازيون كان فرصه مهمه وكان لازم يغتنموها يفالي بروفيتي دو سيت اوكازيون. دونك هذا علاش ils avaient aussi participer ils avaient encouragé le commerce نتاعهم والامبورطاسيون نتاعهم باش كانت تفوت على تلمسان تجي في تلمسان ولا كانت تفوت عليها باش تمشي لبلدان واحده اخرى. دونك بما انه étant donné que هما كانوا ils ont encouragé ça mais بصح il fallait aussi de l'autre côté صدر مثل تلمسان باش حتى هما كانوا ماشيين يفرضوا الشروط يفرضوا لي كونديسيون باش يسهلوا لهاد التجار الاوروبيين ولا الافرنج باش يجيو لتلمسان. ان كوميرسون ما يقدش يجي عندك لبلادك باش يبيع ويشري هكذاك كان لازم له الضمانات. من بين هاد الضمانات اولا الحقوق نتاعهم كان لازم تحفظ لهم الحقوق تاعهم الحقوق الماديه مثلا كيبيع ويشري معك لازم اون كونفيونس في لو كوميرس. كان تاني لا سيكوريتي كاين فالي assurer la sécurité الامن والاستقرار تاع في تلمسان نون سولمون في تلمسان مي اوسي بين التجار. لازم التجار ما يقعدش يخون في فلان ولا يقعدوا يغشوا في فلان ولا ياكلوا له دراهمو حقه ولا لي زامبو ولا لي طاكس ما كانش ماشيين كما نقولوا يفرضوهم على لي زوروبيان وما يفرضوهمش على دوك. لازم يفالي ستاندارديزي وهذا الملوك التاني والسلاطين تاع الدوله ديالنا كانوا فهموا هذا الشيء كانوا يتعاملوا معاهم بسهوله حتى اللي خلقوا لهم هاد لو كارتي ان كارتي ديديي ا لور كوميرس ماجي في وسط تلمسان. بصح ما كانش غير ما عملوا لهمش الشروط غير دان بوين دو فيو فينونسي ولا كوميرس بصح كان لازم هادو اوروبيون كانوا يجيو مثلا كانوا يحبوا يمارسوا الديانات المسيحيه نتاعهم. دونك في تلمسان كان كاين دي زيغليز كان كاين دي كوفون كان كاين دي شابيل في القيصريه المام اللي كان كاين مثلا دي بوفات اللي كانوا يجيو باش كانوا يمارسوا العادات والديانات نتاعهم. دونك كانت كاينه سكون ابل اون توليرونس جينيرال في تلمسان كو سوا من طرف السلاطين الزيانيون ولا من طرف السكان الاصليين تاع تلمسان اللي كانوا يسمحوا لهذا لي كوميرسون كانوا يجيو لتلمسان بلاد مسلمه وكانوا يكملوا كانوا يواصلوا ممارسه الديانات نتاعهم بلا حتى واحد ما يغبنهم. دونك سا سي تري امبورطون باسكو علاش باسكو لو كان تشوفوا كان عن طرف التاريخ وكنجيو نشوفوا باللي المسلمين ما كانش عندهم هاد لو بريفيليج في لي بيي اوكسيدونتو ما كانش عندهم غير الاندلس نساو الاندلس باسكو سي ان كا اكسيبسيونيل المسلمين هما اللي كانوا يحكموا فيه. بصح لو كان ناخذوا ليطالي ولا لا فرنسا ولا هادوك لي بيي دو نور هادوك ما كانش مسلمين. سارت كاين دي فوا اون افي سينيالي لا بريزونس تاع لي مسلمون كانوا يمشيو تماك parfois s'aventurer faire les pays pour faire le business pour commercer تما بصح ما كانش عندهم هكذا دي كارتي ديدي ا او اللي كانوا تما كيبيعوا ويشريوا. الحقوق تاع المسلمين ما كانتش محفوظه. سو كي اكسبليك دو شوز اولا التطور الفكري
والفكري والسياسي والسياسة الحكيمة والرشيدة في البلدان العربية notamment الدولة الزيانية في تلمسان c'est-à-dire ils étaient à un degré de prospérité de compréhension avec une politique de très très grande valeur vis-à-vis هادو les commerçants européens وثانيك يثبت بلي il y avait une tolérance كانت الناس معليش ما ça ne me gêne pas كانوا هادو يجيو ويعملوا الكوميرس نتاعهم ولا يستفادوا ما يستفادوا من الدوله الزيانيه بلا ما كانش هذاك الحقد وهذاك العنصريه اللي كانت واجده كما اليوم بارفوا اليوم نشوفوها نو بيان او كونترير كانت الشعب كان متفتح باسكو كان واعي كان قارئ كان يليتي مربي ايدوكي يليتي ان دوغري ديدوكاسيون دو كومبريهنسيون تري الفي دونك هذا علاش الناس كانت متفتحه بزاف وما كانش يخلق لها اي مشكل تشوف مسيحيون يبيعوا ويشريوا في بلادهم دونك هذه على donc du coup de l'autre côté donc vu que الدولة الزيانية هيئت لهم كل شيء باش يجيو هاد لي كوميرسون اوروبيان يجيو يبيعوا ويشريو في تلمسان دونك واسم كانت تسنى مع هاد لي كوميرسون اون لويوتي الثقه وكانوا والوفاء نتاعهم للدولة الزيانية والحكام الزيانية والسلاطين الزيانيين مثلا on peut voir à peu près كاين حالة traité ont été passé بين تلمسان وبين هاد لي بيي دي فرنج مثلا نعطيكم لا ريبوبليك دو بيز c'était la première un premier traité a été fait en 1230 1265 من بعد 1375 et ensuite en 1378 عندك جان la République de Jeanne عندك elle a obtenu des conventions qui datent de 1236-1251 عندك la même année Venise عبات en 1252 elle qui était la plus grande puissance après جات Barcelone ça l'a signé مع الأمراء تاع تلمسان 1281 1309 1313 après un petit peu avant l'installation avant de l'installation تاع الدولة الزيانية غير شوية à peu près 1236 كان les Marseillais c'est-à-dire les Francs كانت les provinciaux كانوا يجيو للمغرب notamment à Tlemcen pour faire du business donc on voit très bien بلي à partir du 13e siècle المعاملات التجارية ازدهرت بين تلمسان ولا المغرب العربي بصفة عامة و بين لا ريف نور ولا الضفة الشمالية للبحر الأبيض المتوسط مع الإفرنج دونك شاك فيل كوم اون ا دي زافي هكذا سي كوما اليوم اللي نشوفهم صافي اليوم كاين هكذا دي زون دو ليبر ايشونج في المغرب مثلا راه كاين من جهه كازابلانكا ومن جهه طنجه خاصه كاين هكذا اون زون دو ليبر ايشونج او لي تاكس ما كانش les entreprises européennes elles s'installent وكانوا تما que ce soit les européens يخدموا ولا المغاربه يخدموا تما بصفه عاديه حتى واحد ما يديرونجيهم وفي لاجيري راهم يحاولوا يخلقوا هكذا des zones de libre-échange c'est exactement de la même manière donc ils avaient créé هكذا à l'époque الدوله الزيانيه عملت القيساريه اللي هي un comptoir commercial c'est une petite cité, c'est un petit quartier ماجي في وسط المدينة donc هذا الكارتيه واسم فيه الفور فيه لي بوفات فيه كوم لا شابيل اي ليغليز فيه تانيك ان بيرو تاع لي كونسول فيه لي نوتار فيه تانيك اللي فين يعبيو لا تاكس اللي فين يرفدوا لي تاكس وكان عندهم تانيك لي فندق لي كارافان سيراي ولا les dépôts, un dépôt commun, les fait stocker فيهم صوالحهم. Donc c'était quelque chose de très bien organisé, très bien fait et surtout ils étaient الملوك السلاطين الزيانيون ils ont tout fait باش يسهلوا استقرار واستمرار التجارة والحركة التجارية بين مدينة تلمسان عاصمة الزيانيون والضفة الشمالية البحر الأبيض المتوسط. دونك قالك كان حال لي مارشانديز كانت تجي القيساريه كانوا يرفدوا منها لي تاكس قبل ما تنحط في المارشي باسكو نافي دو تاكس في تلمسان كاين تاكس اللي مثلا كي تنباع كما اليوم مثلا كهذيك لا تي في اليوم حنا نخلصوها بور شاك شوز كون اشات
مثلا. وكانت كاينه دوطخ تاكس قبل ما توصل للبيع كانوا يرفدوا لي تاكس تاعكم، يقولوا لي تاكس دوانيير ولا الضرائب، الضرائب الجمركيه اللي كانوا يرفدوهم قبل ما لا مارشانديز نو سوا ميز à la disposition du consommateur. Donc voilà, donc on peut dire que des privilèges particuliers ont été accordés aux religieux fixés في تلمسان في جايه وفي تونس. وهذا الشيء ما كان يضر حتى ما كانش يضر المسلمين بكري، هما كانوا متفتحين، كانوا قارين وكانوا فاهمين، دونك حتى حاجه ما ils avaient une politique très intéressante et un gouvernement prévoyant et éclairé. هذا علاش هاد التجاره وهذا علاش المسيحيون ولا الاوروبيون كي كانوا يجيو يتعاملوا في الدوله الزيانيه كانوا يتعاملوا بطريقه سهله وطريقه اللي تسمح لهم باش حتى هما يستافدوا. كان سي دونون كما نقولوا 50-50، كل واحد يبروفيت دو سو كوميرس اللي كان يصرى بين الدوله الزيانيه ولا لي كوميرسون مسلمون لي كوميرسون اوروبيان كريتيان. دونك تلمسان كما قلت لكم السلاطين تاعي كما من الاول كما كانوا يعملوا هاد لي تريتي و لي كونفونسيون باش يفرضوا تلمسان كم مدينه متفتحه على الديانات الاخرى، ومدينه اللي ما فيهاش العنصريه، ومدينه اللي كل واحد كان يقد يجي ويتعامل فيها. وهذا سي ان دوغري تاع التحضر، سي ان دوغري دو سيفيليزاسيون، سي ان دوغري دو ديدوكاسيون تاع التربيه وتاع الفهامه وتاع القرايه باللي حنا متفتحين، اجي مرحبا بكم. اليوم يقول لك مدينه تلمسان الحضاره ماشي حضاره فكريه، ماشي غير حضاره تاع اللبسه ولا حضاره تاع بنايات، نو، حضاره على كل à tous les niveaux، على كل المستويات، que ce soit التجاريه الثقافيه الدينيه كلشي. هذا علاش تلمسان السلاطين elle était à l'image de ces تلمسان était à l'image de ces rois et de ces sultans، et la population tlemcenienne aussi elle était à l'image de ces rois et de ces sultans. Donc on a déjà parlé de ça. Je peux vous citer مثلا هلال قطلاني، هلال le catalan. Lui il a vécu عاش تقريبا 3 تاع السلاطين الزيانيون اللي عاش في الكنف نتاعهم، وكان هو كان يمارس التجاره نتاعو بكل حريه وكان يربح بزاف وما كانوش يطمعوا له كما نقولوا في دراهمو اشاك فوا. Donc voilà ce qu'ils disent d'après les archives du Vatican en 1290. Donc le pape Nicolas IV, il envoie le Baba Nicolas Rab'a, il envoie un document, un message لهاد المسيحيون اللي كانوا يجيو في البلدان العربيه الاسلاميه نوطامون تلمسان. ها هو اسم يقول لهم aux nobles hommes, les barons chevaliers et autres hommes d'armes engagés au service des rois du Maroc, de Tunis et de Tlemcen. Le souverain pontife leur dit: personnellement, mes fils, demeurez fidèles au prince arabe à qui vous avez juré obéissance, mais en même temps, sachez faire respecter le nom chrétien. Alors, demeurez fidèles, لازم الوفاء، قعدوا أوفياء للسلاطين للأمراء العرب اللي حلفتوا باش pour respecter leurs paroles, pour obéir طاعة، mais en même temps sachez faire respecter le nom chrétien. Ça veut dire quoi? Ça veut dire لازم تحاولوا على داك الاسم que vous portez، زعما ما توسخوش السمعة تاع الاسم المسيحي que vous portez. لازم تكونوا نضاف، تتعاملوا بطريقة نظيفة، ولازم تكملوا ولا تقعدوا في الطاعة لهذوك الأمراء العرب والمسلمين اللي راكم عايشين عندهم. غير لا وصل البابا يرسل ان ميساج كما نقولوا لي سوجي نتاعو في البلدان المسيحيه، ça veut dire بلي il était satisfait, très satisfait des sultans arabo-musulmans اللي كانوا يحكموا هذاك الوقت. Donc voilà. Sachant que تاني في هذا الوقت تلمسان elle avait à peu près هاد la période تاع 1290، c'est-à-dire que juste avant le deuxième siège تاع تلمسان par les Méridiens، تلمسان elle avait à peu près 100 000 habitants اللي كانوا عايشين في انتراموروس مور كما نقولوا في السونتر فيل تاع تلمسان.
وكانوا يتعاملوا بطريقه فريمون طريقه سهله وطريقه بسيطه مع هذا ومتفتحه مع هذا لي كريتيان ولا مع هاد التجار المسيحيون. دايور حسن الوزان بلوتار، حسن الوزان لو غران حسن الوزان ولا ليون l'Africain comme certains l'appellent, انا جو بريفير l'appeler حسن الوزان. il nous donne une description très intéressante على لا فيل تاع تلمسان. هذا الوقت كان يقول لك بلي il y avait في تلمسان plus de 3000 boutiques، 3000 حانوت كانت في تلمسان. vous rendez compte غير في السونتر فيل تاع تلمسان 3000 حانوت. قال لك ان اوتر هيستوريان يقول لك les négociants étrangers s'établissent volontiers à Tlemcen parce qu'ils trouvent dans les mœurs tranquilles de ses habitants de grandes garanties de sécurité pour leur commerce, aussi leur nombre est-il considérable. كانت عندهم ضمانات حمايه للكوميرس نتاعهم والتجاره نتاعهم والسلعه نتاعهم والمال نتاعهم والربح نتاعهم. هذا علاش كانوا يجيو بزاف لتلمسان إل سانستالي. دونك كان يقول لك واسم كانوا يعبيو مثلا مثل تلمسان، كانوا يتيغي لا غوم لونسون لي فوا لا بودر دور، كانوا تانيك يعبيوهم كوم لي بلوم دوتروش لي زو دوتروش كانوا يشريوهم في تلمسان. دونك هذا علاش شغل تلمسان حست الامراء تاع تلمسان السلاطين حسوا il fallait installer un commerce, un quartier dédié لهاد لي كوميرسون اوروبيان pour plusieurs raisons باش يسهلوا لهم الاستقرار نتاعهم، باش يسهلوا لهم التجاره نتاعهم. دونك هذا لو كارتير دونك سماوه القيصريه. دونك il avait à peu près هو كان ان كارتير ديدي غير لي كوميرسون، ما كانش فيه السكان، كان فيه غير لي كوميرسون اللي كانوا يبيعوا ويشريوا. سي كما قلت لكم سي منطقه تبادل حر كما اللي اليوم نهضروها اليوم مثلا اللي موجوده في المغرب ولا في تونس. دونك il est dédié كا سا. كاين لي زوتيل فندق بصح هادوك كان ديدي غير لي كوميرسون. ودايور اليوم هذاك لو كارتي تاع القيصريه اللي اليوم باقيه غير اون بارتي تاع القيصريه اللي راها عاده كاينه مازالت كوميرسون. هذيك لا بيرسون هذيك لا بارتي مازالت غير تاع البيع والشراء ما تبدلتش. دونك هو كان قال لك il était à 5 هكتار، ماشي بعيد على الجامع الكبير وماشي بعيد على المشوار. علاش عملوها ماشي بعيد على المشوار؟ باش السلطان الزياني ولا السلاطين الزيانيين يلغارد ان اوي ودائما يقعدوا يحسوا بلي وكاين سوا اون بو بونسي بلي عملوه تما باش يكرم لي كوميرسون ولا هاد التجار المسيحيين، يكرمهم كيحطهم قدام قصر الحكم. سي كالكو شوز دو تري امبورطون، سي ان بريفيليج كما اللي عملوا اليهود كيطلعوهم من القيصريه. ولا تانيك كي تحطوا تماك سي باسكو يا اون سيكوريتي، كاين الامان والاستقرار. اي سورتو كان القصر الملكي راه يعس فيك وراه يشوفك واش راك تعمل باش ما تقعدش تماك تعمل في المشاكل وتخلق في لي سوسي للدوله الزيانيه ولا الدوله اللي راك عايش في الكنف نتاعها. دونك c'était 5 hectares. وسبحان الله c'était à peu près en 1860 كانت باقيه اون بارتي تاع لا ميراي باسكو سيتي ان كارتير مدور باغ اون ميراي سور مدور عليه، وكاين 4 تاع البيبان، واحده في الشرق في الغرب في الشمال في الجنوب. وكاين قال لك لا ميراي elle faisait à peu près 9 mètres de hauteur. 9 متر دونك كان عالي بزاف باش هكذا ما كانش السرقه ما كانش الخوينه. دونك سيتي بيان انسيركلي بيان اورغانيزي اي بيان فيكسي باش حتى واحد ما يتعدى على القيصريه باش يحفظوا التجار الحقوق والاملاك تاع التجار الاوروبيين اللي تما. كانوا مسلمين يمشيو تما لهذاك الكارتي بوغ فير دو بيزنس اي كوميرسي مع هذوك المسيحيون. وهاد لا بارتي اون غراند بارتي تاع القيصريه ستادير تو سكي المارشي هذاك لو مارشي كوفير هذيك الجهه كامل حتى المدرس هذيك لا بارتي سيتي القيصريه عاودتو حتى الباب سيدي بومدين ولا باب الرباط اللي يسميوها اليوم يقول لك فوس ما يقول لك باب سيدي بومدين كانت تما حتى هذيك سيتي القيصريه. ومالوغوزمون كي جات فرنسا كي دخلت فرنسا دخلت صابت باللي لا بارتي تاع بوكو دو سي هاد الحوانت وهاد الديار كانوا مهدمين. علاش تهدموا؟ باسكو يقول لك على حساب ليستوار اخر لو ديرني ريسي هيستوريك اللي يهضر على القيصريه باللي كانت شابه ومليحه وبيان اورغانيزي il date du 16e siècle، سيتادير قبل ما يدخلوا اسبانيول الوهران.
دونك كي دخلوا اسبانيول وهران عاود جاو العثمانيون وناضوا هذوك لي كونفلي، دونك بروبابلومون تماك اللي لي كوميرسون ولا هاد التجار الاوروبيين هجروا القيصريه، وكي تهجر حل بلاصه اوتوماتيكمون كما قلت لكم بليزيور ريبريز كلشي يولي يريب، كلشي يولي يطيح. دونك فرنسا كي دخلت، دونك وقت العثمانيون ما كان القيصريه il y avait quelques boutiques هكذا اي تو كي سورفيفي، بصح القيصريه الهيبه نتاعها كانت مشات. دونك فرنسا كي دخلت، فرنسا حبت الفولي نورماليزي، عملت دي كارتي هكذا كاري اي تو، عملت اون كازارن مجال اللي فاراه الجامع اللي فاراه اليوم لو مارشي كوفر. كانت كاينه هذيك لا كازان دي سباي ولا بارفوا لا كازان دي ليكيباج دي تخان كانت تماك، وكي بناتها هدمت اون بارتي ولا اللي كان باقي ولا الحيط التالي تاع القيصريه هدماتو تماك. وهذيك لا كازان دي سباي عاود الا ايتي ترانسفيري في هذاك الكارتي اللي اليوم يسميوها الكارتي الميلود اللي اللي ولات لا فاكولتي دو ميديسين. وفي هذيك لا كازان دي سباي عملوا المارشي كوفر اون 1904. وداير سوق الغزل اللي كانت الجوطيه هذيك كي تشوفوا في لي زونسيان بلون يسميوها بلاص القيصريه. وهاد لا كازان دي سباي اللي كانت مبنيه على بلاص قبل من المارشي كوفر ما جا اكزاكتومون سور سيت ريجيون في هذاك البلاصه، وتشوفوها في لي زونسيان فوتو تشوفوا بلي كانت تماك اون كازان. علاش اون كازان؟ باسكو الاولى فرنسا كي دخلت في الاول جابت معاها كو دي ميليتير وحبوا يبنيو لي كازارن بزاف باسكو كانوا خايفين على البلاصه ولا لا بلاص دو تلمسان تضيع لهم. وسورتو كان الامير عبد القادر كان عدم بيان كو تلمسان لا ايتي كونكيز ان 1842 ديفينيتيفمون، بصح الامير عبد القادر كان قادر يولي. دوك هذا علاش كي دخلت فرنسا الحاجه الاولى اللي كانت عملها تبني لي كازان وعمرتها بلي سولدا. دونك هذا علاش بوكو دو مونيمون ولا دي فيستيج تاع تلمسان اون ديسبارو باسكو في الاول كان غير دي ميليتير وكانت عندهم عقليه عسكريه بني لي كازان اون سون فيش دي ils avaient aucune sensibilité les monuments تاع تلمسان ولا لي مونيمون هيستوريك. دونك فوالا دونك il y avait des fours الحمايم اي تو اللي كانوا، وكانت لا كونسيغ تري سيفير. دونك كانت منظمه القيصريه، ما تقدش تمارس التجاره في القيصريه وقتاش ما تحب. كان مثلا كي بلع كانت تحل الصباح كي طلع الشمس كانوا يحلوا القيصريه والبيبان تاعها يتبلعوا مور الغروب. ممنوع عليك تعمل اوكين ممنوع عليك تعمل تبيع ولا تشري ابخي الكوشي دو سولي. اون فوا البيبان يتبلعوا سي فيني، خاصك اون اوتوريزاسيون تجيك من الحاكم باش تقد تدخل القيصريه. دونك وكان تانيك كان يحضي كان سكون ابل شيخ المدينه. شيخ المدينه كان يجي هو لو امام سوا يجيبك باش تدخل معاه القيصريه، ولا كان دو طون دو طون كان يجي كوم انسبكتور كان يجي فيريفي اسكيل يا دي ترانزاكسيون ولا لا. ممنوع. علاش؟ باسكو كما قلت لكم هذوك القيصريه كانت تدخل الدراهم، كانت تدخل الفلوس للدوله الزيانيه اترافير لي تاكسي تو، بصح كانت عندها اون ايماج، كانت تمد اون ايماج ليماج لا توليرونس اي دو لوفرتور pour les autres religions. كما اليوم كما قلت لكم كتمشيو تحوسوا في لي زيستوار بلي هاد لي مارشي سو جور دو مارشي ديدي اكسكلوزيفمون لي مسلمون في لي بيي اوروبيان نيكزيستي با على ليبوك، ما كانوش كاينين، ممنوع. اليوم عاد ديرنييرمون انا كومونسي ا فير مثلا كارتي شينوا كارتي عرب هكذا، بصح بكري موين اج 13 14 15 ما كانش كاين. وهذا الشيء حنايا اللي كنا حنا المسلمين كنا سباقين ليه، وهذا يثبت بلي كان عندنا التفكير الحضاري عالي بزاف، وكانت عندنا التسامح بين الديانات، وكنا فهمنا لافونتاج ولا فهمنا الايجابيات اللي كنا غادي نستخلصوهم من هذه التعاملات التجاريه اللي كانت توقع مدينه تلمسان بين اوروبا والدوله الزيانيه. الوغ القيصريه دوك عطيت لكم من فيها قيصريه سي ان كارتيer كوميرسون فيه كارفان فيه الفنادق فيه الحمايم فيه لي بيفات اي تو. بصح ما معنى كلمه قيصريه؟ قيصريه il paraît que c'est un nom qui n'est pas arabe، ماشي عربي، بصح نصيبوه في حال بلاد واحده اخرى. هذيك البلاد نصيبوها مثلا في الاندلس. الناس اللي زارت غرناطه عندهم قيصريه ça elle existe. وزالي فوا بلي هذيك القيصريه في غرناطه تشبه 100% القيصريه تاع تلمسان، سيتادير ان اندروا ان بيتي كارتي كوميرسون يبيعوا ويشريو فيه كما في تلمسان.
دونك الكلمه نتاعو الاسم نتاع القيصريه اباري بلي ماشي عربي بالك سي اون ديفورماسيون ا بارتير دان نون فرونسي ان نون كما نقولوا étranger européen. alors قال لك مثلا دي فوا بالك سي اون ديفورماسيون دو نون قيصر. القيصر l'empereur, donc c'est le marché de l'empereur, le marché تاع الملك. donc هذا علاش سميناه قيصريه. alors qu'il se pourrait aussi, c'est une déformation du mot espagnol qui veut dire caserio ou caseria. Caseria, casero, معناتها un assemblage de maisons. C'est ça ce qu'on appelle بالعربية. Donc, ou là parfois, il voulait dire un château fort ou là une citadelle. Donc, هذا علاش الاسم il a été modifié ولا حولوه باش ينعتوا به هاد الاماكن التجاريه ولا هاد لي زون دو كوميرس ولا لي كارتي دو كوميرس. هذاك مثلا il se pourrait aussi, c'est une déformation du nom قصر castellum. il se pourrait mais بصح ما عندناش aucune origine على هاد الشيء. donc ça reste toujours une hypothèse ou là une suggestion mais rien n'est sûr. mais toujours est-il اليوم قيصرية désigne un quartier ou une agglomération اللي فيها des boutiques de commerce et de تجارة. c'est un quartier marchand. donc voilà, Léon l'Africain 1515 donc qui جا لتلمسان il pouvait voir, il disait que مازال كاين une activité commerçante ومازال كاين حوانت شابي ومازال كاين تجارة مزدهرة في مدينة تلمسان 1515 c'est-à-dire قبل ما يدخلوا les اسبانيول وحرين اللي يقضيو على هاد لو كارافان تاع الكارافان سيراي ولا هاد الحي تاع الافرنج اللي ماجي في تلمسان. و سي très important d'un point de vue historique هاد القيصريه والحمد لله elle est encore debout bien qu'il reste juste هكذا une petite partie. donc alors كي جات فرنسا تخرب في هذاك الحيط باش تبني هذيك لا كازيرن تاع لي سباي. هادو لي سباي سو هذوك لي ميليتير فرونسي اللي لابسين كي لا سي با لي زواف صنا ماشي الزواف مي حتى هما يشبهوا هكذا يلبسوا هكذا اون توني اغاب تحسب راهم لابسين اون توني اغاب هذوك كانوا يسميوهم لي سباي. دونك كي جاو فرنسا كي جات تخرب في هذيك لا كازيرن تو ان شيف دو ليسكادرون ولا هذاك الكوموندون تاع لا بلاص تاع تلمسان كي سابيل برنار طاح كي جاي في الحيط تاع القيصريه كي جاي يهدم صاب هكذا صاب اون انسكريبسيون مكتوبه بالعربيه كتابه عربيه اندلسيه مغربيه ما جا في سور ان مورسو دو مارب في الرخام مكتوبه ولاصقه في الحيط تاع القيصريه تاع بكري تاع تلمسان. هو سمي عمل هو حس باللي سيتي دابري سكو راكونت شارل بروسلاد ونخلي لكم لو لين تماك في لا ديسكريبسيون تاع الفيديو. هاد برنار هذا لو كوموندون برنار يحس بلي زعما عندها قيمه الا اون فالور هيستوريك. دونك واش يرفد رفدها خباها في دارو. كي جا لو موزي كي عملوا لو موزي تاع تلمسان تو حد الى اوفير الى في ان دون تاع هذيك لا بلاك عطاها الموزي تاع تلمسان. وشارل بروسلار كي جا هو وجاي في تلمسان كي كانوا بريفي دورون وجاو قاعد يفتش في لي انسكريبسيون عرب دو تلمسان طاح فيها وقال لك elle fait à peu près elle est encore مازالت موجوده هاد لاسكريبتور ولا هاد الدراع هذه الدراع الملكي مازال موجود راه في لو موزي داركيولوجي تاع تلمسان في سونتر فيل تمشيو vous pouvez l'admirer والحمد لله elle est toujours sauvegardée et c'est une pièce de notre mémoire, c'est une pièce du passage de l'état ziani. دوك نعطيكم quelques renseignements باش تفهموا القيمه نتاعها. donc elle fait 0,66 cm de longueur et sa largeur elle fait à peu près 18 cm. وش مكتوب فيها؟ مكتوب فيها الحمد لله والشكر لله هذا قياس قالت الدراع بالقيصرية عمرها الله في شهر ربيع الثاني عام 28 و700. جو ريبيت الحمد لله والشكر لله هذا قياس قالت الذراع بالقيصرية عمرها الله في شهر ربيع الثاني عام 28 و700. donc راه كاين donc je vais vous laisser une photo si vous voulez تاعها. donc allez là la photo تاعها. donc vous allez en même temps vous allez la visiter. je vous conseille باش تشوفوها في الموزي هذاك اللي راه في سونتر فيل تاع تلمسان على بلاص دو لونسيان ميري. donc on va détailler deux trois petits mots اللي مكتوبين في هذا الانسكريبسيون. donc مكتوبين قال في الانسكريبسيون هذه الحمد لله والشكر لله هذا قياس قال
قال on n'a pas de définition, on ne sait pas ce que ça veut dire. وهنا تانيك ce mot nous permet de dire بلي la langue arabe اللغة العربية تطورت وتانيك بكري الدولة الزيانية بيان كو أصلها كان أمازيغي ما كانت تتكلم العربية والعربية كانت لغة الدولة دونك كانوا يستعملوا اللغات العربية واللغة العربية كانت متطورة بزاف حتى لليوم بعض الأسماء اللي ما نقدروش نفسروها تالمو كانت الازدهار العلمي والازدهار في اللغة العربية بكري كان متطور كتير لأن اليوم ما ننجموش on peut essayer de suggérer mais ما نعرفوش المعنى الحقيقي لو سونس اكزاكت ما نعرفوش دونك قال ما نعرفوش دونك دراع فوالا قياس الدراع دونك راه باين سي لا كودي دراع سي اون يونيتي دو ميزور ستادير سا بار دو المرفق حتى السبابه لا حتى الاصبع الوسطى ولا لو ماجور هذا هو الدراع سيتي اون يونيتي دو ميزور على ليبوك هكذا كانوا يستعملوها دونك pour mesurer les longueurs principalement دونك لا دات هنا تقول لك دونك ديرها بالقيساريه دونك صافي دير بلي هذاك لو كارتي ايفيكتيفمون كانوا يسميوها القيساريه سي تري امبورطون لا دات في شهر ربيع الثاني عام 28 و700 728 ربيع الثاني ce qui correspond au mois de mars 1328 دونك 1328 حنا في الحكم تاع السلطان ابو تشفين الاول ابو تشفين الاول هو اللي السلطان مالوغوزمون اللي امر باش يقتل بوه ابو حموم موسى البروميير دونك هذا وقت هذا السلطان وهذا السلطان il avait une spécificité parce que qu'un فنان il était artiste et il voulait toujours se distinguer des autres sultans qu'il voulait marquer son passage في l'histoire تاع تلمسان et je vais vous donner quelques exemples واسمعمل pour cela donc هو vu que كان يحب هكذا il voulait se distinguer il voulait pas faire comme moi جدودو donc il a fait مثلا هذا الدراع الملكي بصح علاش حنا نهضروا عليها على خاطر الطول تاع هذا الدراع الملكي ne correspond à aucune autre coudée ولا aucune autre mesure اللي نعرفوها وقت الحكم نتاعو عمل ثاني السهريج الكبير تاع لو غران باسان هو اللي عملوه وثاني عمل لو ميناري تاع لا موسكي دالجي وكان تشوفوا لو ميناري تاع لا موسكي دالجي هذيك لا موسكي دالجي هذيك سي بناها السلطان يوسف بن تشفين المرابطي على نمط المسجد تاع تيل الكبير تيلمسا ولا المسجد الكبير بن دروما بصح لو ميناري اللي عملو مع الي ديفيرون على تاع دروما تاع تلمسان علاش باسكو ابو تشفين هو اللي عملو بما انه هو اللي عملوه il voulait se distinguer donc il a proposé un modèle il a proposé une architecture هندسه معماريه اللي تختلف باش هكذا il voulait se distinguer باش نقعدوا نشوفوا باش ما يقعدش يعمل كما جدودو ولا باش اللي يجيو موراه ما يعملوش كيفو دونك l'exclusivité تاع هذا لا كودي رويال ولا هذا الدراع الملكي الميزور 0.47 سنتيمتر لو كان كومباريو لي زوتر كودي ولا لي زوتر دراع اللي كانوا يستعملوها بور ميزوري لي لونغور باسكو بكري كيجي تشري حال قرده قماش ولا غال عطيني زوج دراع 3 دراع دونك هذا علاش كانت الناس ترفد هذا علاش هذيك لا بلاك كانت ماشيه في الحيطه القيصريه بور رابلي باللي هاد الدراع ملكي اوثنتيفيي déposé par الحكم الزياني par دار الحكم الزياني ولا السلطان الزياني باش تعرفوا شحال فالي نورماليزي ما نقدروش نقعدوا على ليبوك يفالي كما اليوم ان متر تشري متر قماش في فرنسا في كندا في لي زيتازوني في الجيري سي لا ميم لونغور لا ميم يفالي ستاندارديزي كما لو بوا باغي حنا لو بوا على ليبوك لو ميزوري نحسبوه بالصاع ولا بالمد دونك حنا اليوم حنا بالكيلوغرام والغرام دونك لازم كي نخدموا لازم 1 كيلوغرام في الشينوا ولا 1 كيلوغرام في كندا ولا في الجيري لازم يكون لو ميم كونتونون لا ميم كونتيتي ولا ميم لو ميم بوا دونك هذا علاش بكري كانوا عاملين الدراع باش نميزوريو به الاطوال لي لونغور بصح هذا الدراع الملكي في تلمسان كانت تختلف على لي زوتر على هذوك لي زوتر كودي ولا هذيك الادرعه الملكيه الاخرى من بينها مثلا نعطيكم لا كودي ايجيبسيان كانت هي الدراع المصري كانت ميزوري 0.45 سنتيمتر عندك اليونانيه ولا الاغريقيه 0.46 الرومانيه 0.44
celle اللي كانت au cours du 19e siècle, c'est-à-dire la moitié du 19e siècle, اللي كانوا يخدموا بها في لا سويس في ايطالي كانت كاينه 0.44. عندك ثاني لا كودي العربيه الاسلاميه بطريقه كما نقولوا بصفه عامه كانت 0.48. بصح تاع التلمسان elle était à 0.47. donc vous voyez bien باللي parmi toutes الأدرعة الملكية ولا toutes هاد les coudées تاع التلمسان elle était différente, elle mesurait 0.47. mais il fallait oser. ما تقدش تعمل دراع ملكي غير هكذاك، ما تقدش تفرض اون يونيتي دو ميزور، وحده قياس من داية راسك. لو كان الدوله نتاعك ماشي قويه، لو كان الدوله تاعك ما عندهاش هيبه، لو كان الدوله تاعك ماشي محترمه، لو كي تفرض وحده اون يونيتي دو ميزور، لو كان الدوله ما تكونش محترمه حتى واحد نوفا فونيغ عندك باش يخدم، باش يشري عندك القماش ولا لي شوز كون بو ميزوري اون تيرم دو لونغور. يقول لك علاش مثلا غير في المغرب مثلا عليها 0.46 ولا عليها 0.48، انت في تلمسان عليها 0.47، دونك صافي دير متر دراع في المغرب ماشي كما دراع في تلمسان. دونك انا جو بريفير نمشي للبلاد اللي فيها الدراع كبر لا بلو غون هكذا باش نجي رابح كي نشري حاجه. بصح في تلمسان بما ان كانت السلطان كان قوي والحكم كان قوي والدوله عندها الهيبه نتاعها، حتى اللي وصلت فرضت une unité de mesure différente على كامل les unités في العالم وتصيبها غير في تلمسان. ce qui fait de Tlemcen une exclusivité, une particularité, et ça souligne la puissance تاع الدولة الزيانية اللي كانت في المغرب الأوسط، c'est-à-dire l'Algérie. donc qu'est-ce qui justifie le fait que هذا أبو تشفين يعمل، علاش يمشي يعمل هكذا اون يونيتي دو ميزور بوحدو مدايت راسو ديفيرونت على لي زوط. كما قلت لكم سي باسكو هو باش يثبت للناس بلي انا قوي، الناس تجي عندي تمارس التجاره باسكو عندي شروط، عندي بعض المناخ الملائم للتجاره، راه عندي قوي اللي ما نصيبوه في اي اتجاه. c'est-à-dire ils sont capables, les commerçants européens ils sont capables d'accepter, ils sont capables de subir هاد la transformation ويجيو عندي quel que soit le prix. peu importe que ce soit بزاف لا ماشي بزاف، بصح يجيو عندي باسكو عندي مناخ ملائم للتجاره نتاعهم، وعندي الشروط وعندي ضمانات اللي تسمح لهم باش يمارسوا التجاره نتاعهم بكل حريه والربح الوفير عندهم. ثانيا كما قلت لكم في التفكير نتاعو في المنطق نتاعو تاع ابو تشفين، هو كان فنان، كان ارتيست، كان هو تاني كان ارشيتكت، هو اللي كان يديسيني، عمل المدينه عمل المدرسه الجديده ستادير المدرسه التشفينيه، عمل السهريج الكبير، والسهريج الكبير راكم شفتوه قداش سور دي ماتر من سوبرفيسي غرونديوز، وعمل لو ميناري تاع لا موسكي تاع الجي ديفيرون، وعمل القصور. دونك اوتوماتيكمون هو كان يحب هكذا، يفولي سو ديستانغي، يفولي مونطري بلي هو سي ان روا سلطان بمعنى الكلمه. والناس اللي تحبوا يجي عندي، حبوا ولا يكرهوا بالسيف عليهم يجي، باسكو تلمسان مدينه نتاعي ولا العاصمه نتاعي راها قويه، وما نخاف اي شيء، وما نخاف اي انسان، وما نخافش من التجار باش يهربوا عليها. دونك فوالا هذه على ليستوار تاع القيصريه. غابلي فو كما قلت لكم هذيك لا غو اليوم اللي نعرفها تاع القيصريه هذيك سي فريمون سي جوست c'était à l'époque c'était sur 5 hectares، وهذيك اللي راه باقي سي لو سول اللي راه باقي. بعض الحوانت بالك جو دي بيان بالك سون اونسيان كي دات دو 13e 14e siècle، mais je pense pas parce que بزاف من هاد الحوانت ont été modifiés, ont été transformés, que ce soit par la France ولا من بعد اللي جاو المسلمين. حنا التلمسانيين تانيك خربنا، واليوم تانيك راهم مثلا لا دانيير فوا انا كي كنت في تلمسان حبيت جو لي بخون كالكو فوتو تاع الفنادق، ما كانوش يخليوني باسكو يقول لك لو كان يشوفوني بلي خربت في هذيك الدار، وكان زعما نعمل لي فوتو في انترنت والدوله تشوف بلي خربوا ويزون موديفي تال وتال فندق ولا تال وتال حانوت، دونك الدوله تجي عندهم وتعمل لهم المشاكل ايتو، دونك ما خلاونيش. مي بون على كل حال انا بور موا الحمد لله اللي بقات القيصريه، الحمد لله اللي هذه الانسكريبسيون مازالت باقيه. جو فو كونساي اونكور اون فوا دالي لا فيزيتي، راها في الموزي لي شابه، سي اون تري تري بال انسكريبسيون. فوالا وريوها لولادكم باش تشوفوا باللي القيمه والقوه تاع مدينه تلمسان
في لو دومين من الناحية التجارية اللي كان à l'époque au cours du 14e siècle. Merci beaucoup pour votre écoute et je vous dis Inch'Allah à la semaine prochaine. Merci, shukran, merci pour les commentaires. مرحبا بكم encore une fois. Vous pouvez me contacter وقت ما حبيتوا. ونقول لكم la semaine prochaine Inch'Allah في الأمان. السلام عليكم.